صباح الخير طلاب. اليوم محاضرتنا هي تكملة للمحاضرة السابقة Part 2 للهربس فيروسز اللي هي Enveloped DNA Viruses. راح نبدي اليوم بالجاما، وناخذ مثال عليها هو belong to gamma subfamily اللي هو تعتبر human herpes 4 حسب الجداول المعطاة. دائما الإبشتاين فيروس إلى تروبيزم أو ميل إلى النيرو تيشو مثل الابيثيليال cell of oropharynx and nasopharynx, البي ليمفوسايت and some T lymphocyte. يعتبر الإبشتاين-بار فيروس هو الكوزاتيف agents of infectious mononucleosis أو الكيسينج ديزيز. إذن هذا هو الديزيز المسبب. نلاحظ هنا الداوني سيل أو atypical T cell اللي هي characteristic of infectious mononucleosis. تكون الخلايا هنا basophilic vacuolated cytoplasm than normal cytoplasm، وتكون النواة أو النيوكليوس lobulated وبشكل الكدني شيب أو الأوفر. Epstein-barr virus structurally morphologically similar to herpes family، يشبه بقية أعضاء الممبرز مال عائلة الهربس فيروس، لكن يختلف بوجود الانتيجينات اللي هي إلى 3 انتيجينات مهمة ومعروفة اللي هي فيرال كابسيد انتيجين والإيرلي انتيجين والنيوكلير انتيجين EBNA، وأهم واحد هو فيرال كابسيد انتيجين لأنه يستخدم بالدايجنوستيك مال الفيروس وكلش مهم. هذول الانتيجينات اللي هي الإيرلي والنيوكلير ممكن تكون مساعدة إلى، بس الأصل هو الفيرال كابسيد. واكتشفت يعني حديثا الانتيجينات أخرى اللي هي الليمفوسايت ديترمينانت ممبران والفيرال ممبران انتيجين، أيضا انتيجينات أخرى. دائما احنا ندور على التايتر مال الانتي بودي اللي يكون الجسم ضد الفيروس او الفورين بودي الداخل. الهيومن طبعا هو الناتشرال هوست، والإبشتاين-بار فيروس عادة تصيب مينلي الليمفويد سيل وخاصة البي سيل. وفي مرحلة الليتنسي اللي هي معروفة بها عائلة الهربس فاميلي، بالليتنسي هنا ما يكون انتجريشن، ما يكون انتجريتد ويا الدي ان اي مال الهوست، وانما يكون يعني الفيروس يسوي ليتنسي بالدي ان اي مالته بالنيوكليوس، ومن ثم يبدي عمليه التضاعف كاي فيروس اللي هو دي ان اي فيروسز، ويسوي ترانسكريبت ويكمل بقيه العمليه ترانسليتد انتو بروتين وينطي الفاريانت الجديد من الفيروسات. الإبشتاين-بار فيروس يدخل للبي ليمفوسايت في منطقة الريسبتور of C3 component of complement. 3 potential outcome of Epstein-Barr virus. أول شغلة إنه الإبشتاين-بار can replicate in B cell or epithelial cell permissive for Epstein replication. هذه مرحلة يسموها الأكيوت فيس، هي المرحلة اللي يدخل بها الفيروس ويقدر أن يتضاعف داخل البي سيل. الشغلة الثانية إنه الإبشتاين-بار فيروس كان كوز ليتنت انفكشن، وهاي الشغلة متفق عليها، هو من هاي العائلة ويسوي ليتنسي بالبي سيل، مثل ما قلنا ما يسوي انتجريشن، وإنما الليتنسي يكون بالنيوكليوس ويكمل عملية الريبليكيشن in the presence of competent. لكن بهالمرحلة لازم الشخص يكون healthy، يعني التي سيل شغالة وكومبتنت تي سيل، لأنه البي سيل حتصاب، فهذا يسموه healthy carrier stage. والأوتكم الثالث إنه الإبشتاين-بار فيروس راح يحفز أو يسوي immortalize للبي سيل. immortalize احنا نستخدمها immortalization اللي هي يخلي الخلايا تتكاثر وتبقى، يعني يسموها من كلمة الخلود، أو تبقى يعني uncontrolled growth، فراح يكون لها قابلية أنه تسوي كانسرات. وبالتالي النقطة الرابعة هي implicate in several cancers. قلنا الديزيز اللي تسبب الإبشتاين-بار فيروس هو الانفكشيوس مونونيوكليوسيس. usually يكون subclinical بالchildhood، however in adolescent والadult
50% أو 50% chance that syndrome of infectious mononucleosis will develop. عادة هو subclinical asymptomatic بالchildhood. Infectious mononucleosis usually هو self-limited disease. يكون الأعراض السام symptoms عبارة عن fever, lymphoadenopathy وسبلينوميجالي. لكن في بعض الحالات ممكن إنه البيشنت يصير عنده جوندس بسبب الهيباتيتس اللي يصير إن الفيروس يوصل للكبد. Atypical lymphocytes are present ممكن in blood. Complication occur but rarely، يعني ممكن تصير مضاعفات لكن نادرا ما تحدث but may be serious. ممكن يصير splenic rupture أو meningoencephalitis والpharyngeal obstruction. In some patients إذا صارت حالة chronic infectious mononucleosis may occur، هنا ممكن يديد المريض أو يسبب للوفاة نتيجة الليمفوبروليتيف ديزيز ونسميه الليمفوما. الدياجنوزة أو diagnosis للinfectious mononucleosis أو نشوف DNA مال إبشتاين-بار فيروس عن طريق تيست كلش مهم يسموه الهيتيروفيل انتيبودي تيست أو المونو سبوت تيست. هاي الأشياء اللي لازم تنتبهون عليها، إنه كل فيروس شنو التروبيزم له، يا عضو يا مكان يدخل له، شنو هو الديزيز اللي راح يسويه، والمين دايجنوستيك يعني ميثود شنو احنا نستخدم. اكثر شيء نسوي ديتكشن للفيروس عن طريق منه، احنا قلنا عنده الفيرال كابسيد انتيجين كلش مهمه، ندور على الاميونوجلوبولين ام اللي يتكون ضد هذا الانتيجين. عندنا المونو سبوت تيست. طبعا no specific treatment. هنا هذا in this slide show the all disease can caused by Epstein-barr virus. عندنا infectious mononucleosis هو most important. Burkitt lymphoma هو يعتبر نوع من السرطانات تسببها الإبشتاين-بار فيروس. النيزوفارنجيال كارسينوما، الليمفوبروليفريتيف ديزيز اللي هو الليمفوما ودائما يصير بالإميونوسبريشن أو الإميونوسبريست وخاصة جماعة الإيدز، والإكس لينكد سيندروم والكرونيك انفكشيز. هاي إحنا بالبداية انفكشيز هنا ممكن يصير كرونيك ليكوبليكيا in AIDS patient pneumonitis in AIDS patients. Laboratory diagnosis or diagnosis of infectious mononucleosis in the clinical lab. Number one عندنا الهيماتولوجيك approach. وهنا يستخدم as a 3% abnormal lymphocyte are seen on smear. ياخذون سمير من البلاد مال patients. ممكن نشوف atypical lymph large and have lobulated مثل شفنا بالصورة السابقة. نشوف النيوكليوس تكون lobulated والنيوكليوس تكون كبيرة وبشكل الكدني شيب، والسيتوبلازم يكون عادة بيسوفيليك. الابروتش الثاني هو immunologic approach، وهذا مهم جدا أيضا، اللي هو نستخدم التيست اللي كلش مهم واللي يعني مهم تعرفوه بالامتحان، هو الهيتيروفيل antibody test which is useful for early diagnosis of infectious mononucleosis because it's usually positive by 2 weeks of illness. أول أسبوعين من الإلنس نشوف هذا الانتيبودي يصعد، وهو ممكن احنا يعني ندقنز به early infection. However, because this antibody titer، لكن هذا التايتر مال الانتيبودي راح يبدي يصير به decline. طبعا بعد الريكفري إذا صار شفاء ما يتواجد هذا الانتيبودي، ولكنه يبدي يصعد بعد أسبوعين من الإصابة. The monospot test is often used to detect heterophil antibody. It is more sensitive and more specific and less expensive. وعندنا
الإبشتان specific antibody tests are used primarily يدورون على الإيمونوغلوبولين M اللي يتكون ضد الفيرال كابسيد، وهنا to detect early illness. والإيمونوغلوبولين G response can be used to detect prior infection. In certain instances antibodies of وممكن في بعض الحالات يستخدمون الانتيبودي اللي تتكون ضد الانتيجينات المعينة الأخرى كما ذكرنا سابقا، يعني اللي بس الأكثر أهمية هو الفيرال كابسيد. Now we have Cytomegalovirus. Cytomegalovirus belong to subfamily beta herpesvirus. Cytomegalovirus primary infection is usually asymptomatic. Occasionally an infectious mononucleosis-like illness may be seen. Reactivation or reinfection are common throughout life and are usually asymptomatic. هنا عندنا الفيروس الآخر من عائلة الهيربس فاميلي هو سايتوميغالوفيروس. السايتوميغالوفيروس هنا يرجع إلى البيتا سب فاميلي. سأخذنا الألفا سب فاميلي اللي هي يرجع لها الهيربس تايب 1 والهيربس تايب 2 والفارسيلا زوستر، والبيتا سب فاميلي مثالها السايتوميغالوفيروس، والجاما أخذنا مثال عليها الإبشتاين-بار فيروس. السايتوميغالوفيروس يكون أسيمبتوماتيك، أيضا يسبب infectious mononucleosis-like illness، وأيضا نلاحظ به reactivation أو reinfection، يعني أكو إصابة أولية primary infection وتصير بمرحلة latency، وممكن ترجع الإصابة from time to time خلال فترة الحياة اللي هي يسموها reinfection نتيجة ضعف المناعة ولأسباب أخرى. Cytomegalo is one of the most successful human pathogens. It can be transmitted vertically or horizontally, usually with little effect on the host. هنا ينتقل مو بس عن طريق respiratory tract، عن طريق يعني الطرق المعتادة، لا، وإنما ممكن أن ينتقل عن طريق الفيرتيكلي اللي هي يعني bisexual أو from mother to baby عن طريق الدليفري يعني canal وغيرها. Transmission may occur in utero, prenatally or postnatally. Once infected, the person carries the virus for life, which may be activated from time to time. مثل ما قلنا ممكن أن يظهر عند الإنسان يعني بين حين وآخر، وإحنا دائما نشوفه يكون يعني shade in urine وبالسلايفة. Reactivation lead to vertical transmission. It is also possible for people who have experienced primary infection. دائما عنده primary infection ممكن يصير عنده reinfected ونفس السترين مال السايتوميغالو يصاب يعني. And developed country with a high standard of hygiene, 40% adolescents are infected. بالدول developed country يعني very common cytomegalovirus 70% من population infected. Over 90% people are ultimately infected. طبعا with a high standard of hygiene. Now we have clinical manifestation. Congenital infection may result يكون cytomegalic inclusion disease. من أهم الأشياء اللي يسببها السايتوميغالو هو الcongenital infection. It may be prenatal, usually asymptomatic, postnatal, asymptomatic. However, in minority of the case, the central infectious mononucleosis may develop consist نفس الأعراض اللي هي infectious mononucleosis
fever, lymphoadenopathy, splenomegaly. The same test, heterophil antibody test, هنا is negative although a typical lymphocyte may be found in blood. هنا الهيتيروفيل antibody يكون negative. جماعة الimmunocompromised patients اللي هم أمثالهم الترانسبلانت recipient أو جماعة الإيدز prone to serve cytomegalo disease such as pneumonitis يتطور عندهم إذا يدخل عندهم cytomegalo ويظل مرحلة الليتنسي بس من يظهر ممكن يسوي pneumonitis, retinitis, colitis, encephalopathy وغيرها. Reactivation or reinfection of cytomegalo is usually asymptomatic except إذا المشكلة إحنا عندنا بالجماعة immunocompromised patient اللي هم solid transplant recipient وجماعة الإيدز. Congenital infection defined as isolation of cytomegalovirus from saliva or urine within 3 weeks of birth. Commonest congenital viral infection affects 0.3 to 1% of all live birth, the second most common cause of mental handicap after Down syndrome, and is responsible for more cases of congenital damage than rubella. Congenital cytomegalo يعتبر very common, second most common cause of mental من الفيروسات أو من الديزيز اللي تسبب تشوه خلقي عند الأطفال، ويعتبر مهم جدا بعد الروبيلا. طبعا الروبيلا من الفيروسات المهمة اللي تسبب congenital أيضا infection وتسوي mental handicap. The transmission of fetus may occur following a primary or recurrent infection. 40% chance of transmission to fetus following a primary infection. 40% من انتقال السيتوميجالا للطفل عن طريق المادر المصابة ببرايمري infection، يعني عندها إصابة أولية وتصيبه، لكن ممكن عن طريق الريأكتيفيشن اللي يصير عندها ينتقل إلى الفيتس. May be transmitted to fetus during all stage of pregnancy. ممكن أي مرحلة من مراحل الحمل السيتوميجالوفيروس ينتقل من الأم إلى الطفل. No evidence to teratogenicity. Damage to fetus result from destruction of. ليش يصير عندنا يعني damage للفيتس؟ بسبب destruction of target cell once they are formed. من يدخل للتارجت cell الفيروس يسوي destruction أو يحطم الخلايا أو التارجت أو التشو اللي يفوت له. Cytomegalic inclusion disease, CNS abnormality, microcephaly، هاي كل الأشياء المتوقعة أو اللي تظهر على الفيتس من ينتقل من الأم للفيتس في مراحل مختلفة من البريجنسي. ممكن يكون يضرب الآي، ممكن يصير عنده مايكروسيفالي، mental retardation، ممكن الإير يصير deafness، يروح للليفر يسوي هيباتوسبلينوميجالي، لللنج يسوي نيمونايتس، مايوكاردياتس إذا وصل للهارت، وهيمولايتيك أنيميا، late sequelae, individual asymptomatic at birth، hearing defects and reduced intelligence، وحتى ممكن يؤثر على حاسة السمع بشكل كبير وذكاء الطفل. Laboratory diagnosis in general, detection of cytomegalovirus from blood specimen. يأخذون blood specimen أو bronchoalveolar lavage is more prognostic of clinical cytomegalo disease to detection virus. عادة يأخذون الفيروس ممكن يكون باليورين، بالسلايفة أو البلاد سبيسيمن، يسوون فيروس ايزوليشن نمبر 1، وهذا الفيروس ايزوليشن قد يكون conventional cell culture أو يكون rapid culture method. أكو طريقتين من الايزوليشن، يعني ممكن نمبر 1 الكونفنشنال يأخذون human embryo lung fibroblast، جزء من اللنج مال الامبريو، تحتاج من 1 to 3 weeks
يشوفون السيتوباثيك افكت، راح يظهر في السيتوباثيك افكت للفيروس يدل على وجود سيتوميجالوفيروس، ويعتبر الجولد ستاندرد فور دايجنوسيس، أو يكون عن طريق الديف تيست اللي كلش مشهور، اللي هو رابid culture method. هذا detect the expression of cytomegalo early antigen within 24 to 48 hours. هنا يحتاج إلى 48 ساعة من الinoculation appear to be sensitive and specific. نشوف السيتوباثيك افكت للسيتوميجالوفيروس. احنا ذكرنا، انا من الاشياء اللي ذكرت لكم اياها بالمحاضرات الاولى، انه السيتوميجالوفيروس يعطيني سيتوباثيك افكت ويعطيني ما يعرف بالاول اي عن طريق تصبيغ بالفلورسنت اللي هي عين البومة. include histological staining. هنا يسموها الانكلوجن بودي. هاي هي تعتبر الانكلوجن بودي اللي تكونها السيتوميجالوفيروس. بعد ما ناخذ مثلا سبيسيمن، ممكن يكون اليورين او الانتشو، يكون تكون ما يعرف بالجيد سيل، وهي intranuclear and have an oval eyes shape. This is the DEF test. هذا تيست قلنا من التستات المهمة اللي هو يسموه DEF تيست. دائما أي فيروس مثل ما قلت لكم، الفيروس المرض اللي يسببه، المور كومن دايجنوستيك ميثود أو تيست. شوفوا هنا الديف تيست، تشوف احنا بيه ياخذون من الهيومن فايبروبلاست سيل، ونقدر نشوف هنا يعني يصبغ تقريبا 16 ساعة after inoculation، ونشوف الفيرال بروتين in النيوكلياي. هاي ذي اللي تضوي عن طريق طبعا immunofluorescence، هي عبارة عن البروتينات، الفيرال بروتين اللي موجودة بالنواة. Other lab diagnosis عندنا cytomegalo antigenemia test used in many European countries هنا. وعندنا اختبار كلش مهم يسموه PP65 cytomegalo antigenemia، routinely used for rapid. إذا نريد نسوي rapidly diagnosis cytomegalo infection، احنا ليش نحتاج انه بعض الاحيان نسوي rapidly test للسيتوميجالو اذا كانوا immunocompromised patient. وعندنا ما نستغني عن البوليمريز chain reaction او PCR became the method of choice in few laboratory carry a higher prognostic value. هنا ممكن يطلع الفيرال لود، يعني يعتبر من الاختبارات المهمة بعد الديف تيست. سيريولوجي ما يفيدنا، رايز ان لانه صعود الانتي بودي اللي هو الاميونوغلوبولين جي and presence of immunoglobulin B may be seen but not reliable. هنا عندنا السيتوميجالو PP65 انتيجينيا تيست. ايضا نشوف detect any nuclei of peripheral. هنا ماخذين السبيسيمن blood smear، ونشوف nuclei of peripheral blood neutrophil. Congenital infection. It is not usually possible to detect congenital infection unless the mother has symptoms of primary infection. ما نقدر نعرف إنه هذا الطفل حيكون حامل للسيتوميجالو إذا كانت الأم مصابة. Then the mother should be told to change her baby having chances of her baby having cytomegalic inclusion disease and perhaps offered a choice of an abortion. لازم الأم هنا إذا هي كانت مصابة بالسيتوميجالوفيروس تخبر على مود، يعني تكون أكو احتمالات إصابة الطفل بالسيتوميجاليك انكلوجن ديزيز، لأنه ممكن حتى أكو اختيار الأبورشن. يعني معظم السيتوميجالوفيروس يعني الأمهات المصابات يحدث عندهم عملية أبورشن. إذا perinatal postnatal infection usually not necessary to treat it، هنا ما ياخذون علاج. وإذا جماعة immunocompromised necessary to make a diagnosis. دائما
يعني كل الاميونوكومبرومايز وبالذات يعني مرضى الإيدز دائما لهم فد اختبارات كل 6 أشهر، ومن ضمنها هي يعني نشوف وجود السيتوميجالو انفكشن يعني. وإذا كان مصاب بالإميونوكومبرومايز ينطي، أما طبعا يفضل هو الفورس كارنت والسيدوفوفير to seronegative recipient prior to transplant. وممكن أن ننطي الكانسيلوكلوفير كبروفيلاكتيك. herpesvirus, human herpes 6 and 7. Human herpes 6 associated with Roseola infantum, which is a classical disease of childhood. الروزيولا أو exanthum septum هي تعتبر من الكلاسيكال disease childhood المهمة. A spiking fever developed over a period of 2 days followed by mild rash. حصل عنده حكة وبعدين fever، ويعني is high enough to cause febrile convulsion. There are reports that the disease may be complicated، وممكن يصير complication يسوي encephalitis. إذن human herpes 6 طبعا نلاحظ وال7 بيناتهم هون homology عالية، مثل ما أخذنا بالهيومن herpes type 1 و type 2 توصل تقريبا إلى 70% تشابه. بس ال6 هو يسبب الروزيولا انفانتم اللي هي very important one of most important classical disease of childhood، بينما الهيومن herpes 7 هو يعتبر اللي يسموه الأورفان فيروس أو الفيروس اليتيم، بس هو يسبب لي ليمفوتروبيك. التارجت مالته أو التروبيزم مالته هي CD4 ليمفوسايت، والمين تارجت هي الليمفوسايت والبي ليمفوسايت. و يعني not common، بس ال6 وال7 بيناتهم تشابه كبير. إذا صار complication يصير الانسفاليتس. And 7 are ubiquitous and are found worldwide. They are transmitted mainly through contact with saliva and through breastfeeding. طبعا دول ينتقلون عن طريق breastfeeding أيضا. Acquired rapidly after age of 4 months when the effect of maternal antibody wears off. بعد 4 أشهر من يعني تبلش مناعة الطفل. بالadulthood 99% of population had been infected by both viruses. بس طبعا يعني حتى لو كانوا الأشخاص حاملين أو carrier للفيروس بس حيكون asymptomatic like other herpesvirus remains، بس إلهم مرحلة latent in the body after primary. دائما أكو primary infection و latency و reactivation from time to time. Picture show the Roseola infantum, and we have human herpes 8 belong to gamma herpesvirus subfamily, originally isolated from Kaposi sarcoma. Now appears to be firmly associated with Kaposi as well as some lesser known malignancy اللي هو Castleman disease أو primary effusion lymphoma. الكابوسي ساركوما يعتبر نوع من أنواع السرطانات اللي يصيب أصحاب الإيدز بس يكون عندهم الهيومن هيربس 8، يعني هم مصابين بالإيدز ويدخل لهم الهيومن هيربس 8 فيصير عندهم الكابوسي ساركوما. Human herpes 8 DNA is found in almost 100% of cases of Kaposi sarcoma. Most patients with Kaposi have antibody against human herpes 8. The seroprevalence of 8 is low among the general population, but is high in a group of individuals susceptible to Kaposi sarcoma, such as homosexual. جماعة الهوموسexual وهم أصلاً AIDS يكون عندهم Kaposi sarcoma.
sarcoma وهذه herpes 8 cause malignant transformation by a mechanism similar that of other DNA viruses such as a human papilloma. طبعا احنا من الفيروسات ناخذ الفيروسات اللي ممكن ان تسوي سرطانات، منها البابيلوما فيروس. فالهيومن هيربس 8 نفس الميكانيكيه اللي يشتغل بها البابيلوما وغيرها من الدي ان اي فيروسز تسوي السرطان، namely inactivation of tumor. احنا دائما عندنا tumor suppressor gene، نوع من البروتينات او بروتين encoded by human herpes 8 called the nuclear antigen inactivated the retinoblastoma. الريتينوبلاستوما هي already موجودة بجسم الإنسان، مجموعة من البروتينات اللي تعتبر tumor suppressor gene، دائما تحافظ على مستويات تمنع uncontrolled growth وتحافظ على cell growth. هي يعني مجاميع كثيرة منها P53 وغيرها. هنا الريتينوبلاستوما يجي الهيومن هيربس 8 يكون بروتينات تسوي inactivation للتيومر سبرسر جين اللي موجودة خلقة في الإنسان اللي هي الريتينوبلاستوما، وبالتالي هذا يسوي uncontrolled manner، راح تقوم الخلايا تصير growth عندها uncontrolled، وهذا ما يعني حدوث السرطان. Transmission of a human herpes primarily sexually, but it is also transmitted in a transplant organ. The human herpes 8 ينتقل sexually وينتقل عن طريق الترانسبلانتيشن، يعني بزرع الأعضاء لترانسبلانتد organ، لكن يعني مثل الكدني و as appeared to be cause of transplantation. لكن شافوا الدي ان اي مال human herpes 8 من عزلوه بس يعزل ويقدرون يشوفوا بجماعة الإيدز اللي عندهم كابوسي ساركوما واللي انتقل لهم الإيدز sexually only، بينما عن الطرق الأخرى بالترانسميشن منها الترانسبلانتيشن ما قدروا يحصلون على الدي ان اي مال الكابوسي مال الهيومن هيربس 8. So the DNA of a human 8 found in cell of transplantation associated Kaposi sarcoma, but not in the cell of other transplantation associated cancer. ممكن يوجد في بعض أنواع الترانسبلانتيشن، ولكن بالأصل عزلوه من أشخاص مصابين بالإيدز، لكن الترانسميشن as sexual. Kaposi sarcoma in AIDS patient is a malignancy of vascular endothelial cell that contain many spindle-shaped cells and erythrocytes. The lesion are dark. شلون الليجن يكون مال الكابوسي ساركوما؟ dark purple, flat to nodular, and often appear in multiple size such as ممكن يكون بالسكين على الأورال cavity, sold but not to the palms. Internally, lesion occur commonly in the gastrointestinal tract and the lung. The extravasated red cell give the lesion their purplish color. Human herpes 8 also infect B cell, inducing them to proliferate and produce a type of lymphoma called primary effusion lymphoma. يكون الكابوسي sarcoma. This picture show the Kaposi sarcoma with AIDS patients. Diagnosis of Kaposi sarcoma is often made by biopsy of a skin lesion, human herpes 8 DNA and RNA present in most spindle cell, but the analysis is not usually done. The type of treatment depends upon the site of number of lesions, surgical excision, radiation, systematic drugs such as طبعا نعطي الألفا انترفيرون، وحسب الكيس وحسب الحالة ممكن radiation، ممكن جراحة، ممكن systemic drug.
There is no specific antiviral therapy and no vaccine against human herpes A. And at the end, we have uh, this table to show all numbers of herpes family, herpes 1, 2, and Bacillus zoster, which is alpha subfamily, Cytomegalovirus beta subfamily, Epstein-barr virus is gamma subfamily, and the human herpes 8. Thank you.